إيه، تخلي الواحد يضحك قهقهه. تعال. لا قصدك يشبك السلك، هو انه دخل وهو فاصل. حنا كام عيال. فصل، هو فاصل. حاكم، هو حرامي، جلاد، شرطي ولا قاضي؟ خلصوا قبل الفسحة. الحاكم هو القاضي. لا الحاكم ملك. لا ملك حرامي. اي ملك حرامي جلاد قاضي. لا قاضي. لا حرامي. طيب تذكر المهام، وش المهام؟ ايه ما نفع، عطني ورقته. واحد حرامي، واحد جلاد يجلده، واحد يحكم انه كم يحكمه. طيب الحاكم وش يبي؟ انا حكم. لا ما حكم قال مالك مجال، قول تعطني ورقته يا حكم. محمد العدل. بندر العدل. ها يا صقر العدل، وانت دحر العدل. شو اسمه؟ عطني اكتب فيها حكم وعطني اياها. حكم. عطني ورقتي، انا ابغى اشبح فيها. لحظة. انا ما عاد لي مجال معكم، لكن التحكيم جايز. ملك يا اخي ما عليك، ما عندك مجال. يا ولد والله اني ناسي اللعبة، لكن في لعبه اشوف انك انا عبد الله الزهراني حق اللي ما له حق. هذه ناخذ لنا قوطي ونفره، واللي يجي عنده الازرق يحكم هذا على خلاص. يعني يمكن يجي. لا خلنا نلعب حاكم جلاد. هذه وش طيب يعني حاكم جلاد حد جمعناهم نسوي ما ادري وش. اجلدك على اي اساس؟ على اساس انك بتخرب علي. سالفتك قبل عندك بعد نظر، عندك فعالية. ها اعطيه در، اعطيه، هو يدورها اسد كل الدروب من دونك تفتح الدروب علي. والله اني معك، لكن الطبج ذا خلينا نقول خلص والله يعطيك نصيب. ابشرك هاك بشك. لا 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 والله انه يا ليل الليل. بس ما تبطي محمد. ليه محمد شو الحركة؟ ليه؟ كل يوم يطلع عصر يتمشى. ها يلا شلون طلع فيه؟ طيب يتمشى بس انه يا ولد مستاحش طبعه خربان. يا ولد يتمشى طبعه ماشي يا ولد. لا يضره والله انه محبوس. تدري ان صقر محبوس يا ولد، تدري صقر ما عاد نفسيتها دمار. يعني مو طبعه اللي قبل نفسيته ناقة. وش نفسيتها؟ لا والله احترام الراعي هم موجود. نفسيتها حصان. ايوه نفسيتها لو ياخذ راحته. والله يا ابو سعيد. وين يا ابو سعيد؟ ها وين؟ وين؟ دال منه افا، دال من هدلان. والله ما يجيك، والله ما يجيك. عدلان يوم فكيته همس ما عاد رد الا بيض الله وجهك. تعال تعال يا رجال تعود عشان ترد مرة ثانية. ما انا براد انا. انت الظاهر غير مستقصدين فيها. وين يا ابو سعيد؟ والله فعاليتنا عرض عليها. لا والله دحام، والله انتظر. لا جلاد حرامي ملك تذكر مقص جلاد حرامي حاكم. فيها جندي صح؟ ومفتش. لا ما في مفتش. الا مفتش. مفتش والله مفتش. شرطي هو مفتش. انا ابغى اسوي شرطي عشان مفتش. هو نسميه مفتش، نسميه جلاد اللي يجلد. جلاد هذه ماخذه من يطبلون. والحاكم اللي حكم. والحاكم اللي حكم. حقت سيارة ذي اللي قدام اللص. والله ما ادري احس كذا لون ابيض اسود. لا لا تعرض والله تجي والله ما نبي مركب. او توزع لك الاشياء. جلاد الحرامي ولا الربع كلهم. السلام عليكم. تيتي تيتي. صقر تعال. الحاكم حكم كم ضربه؟ ايوه. الجلاد يجلد. يا سلام. والشرطي هو اللي ينضرب. والشرطي هو اللي يصيده، اذا ما صاده ينجلد الشرطي. نعم صح. اي كذا. اي كذا كذا يجلد الجلاد. الجلاد. يلا. طيب علي حسني بشخص. دقيقة نبي أربعة اللي يلعبون. لا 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 في ظاهر مثلا محل ولا كذا ولا ها تسعة، احنا تسعة. ما تدخل محلات ما بس خلونا نتقسم جلستين، ناس يلعبون هنا وناس يلعبون هنا. هنا وهنا. إيه. صح. نروح هناك. صلوا على النبي. عند جلاد. رايكم كل واحد يدرس الاخر من يوم دخلنا البرنامج. بس احنا ما جاء لا فعو ولا جاء. ام عايض عندي يزهله. هم عايض بندر عندي يزهلوه. عندي. والله ما ويش تبون؟ هو ركبته ما يقدر. ايه صدق. ياخذ راحة. يبغى لنا عصا ولا بالنعام. والله يضرب علي مضطهد. مضطهد. يا رجل بمد النظر. فين اليد؟ الا هذه كذا. عايض. كذا الحين الاماكن المرتفعة ممنوع. يا ولد ما يبون الكلام. يلا انا محتاج روقان الحين. مين اللي انا بمد النظر جاني التكاك. هي اربعة اللي يلعبون. حرامي، جلاد، مفتش. زود 6 والباقي احنا عددنا 9. بلديه. اكتب الامانة. خليها اسمع، خليها جلادين. مستشفى. لا الباقي ضف وجهك. جلادين ضف وجهك. لا لا خله ينجلد. لا الباقي ضف وجهك بس. جلادين حراميين. كل واحد يوحي انه عنده شيء حتى لو ما جاك شيء تسوي تعبير وجهك. انتم يا دحام بس ابو عبد الله اعرف الشق كور من الرقعة. مسميات هدي شوي. قول يلا. عطهم اوراق ما غير يشبحون فيها بس. لا لا دحام ضف وجهك، اكتب ضف وجهك. لا انت لا تسمي، شد حلقك. صقر عطني. خيام. خياط. بقال. لا الباقيين بقال. عيال مو علي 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 ضف وجهك ثاني كلها ضف وجهك. علي علي. لا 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 شوف علي في المفروض وحده. لا الباقيين اذا كشفوا الحرامي يقولون للجلاد، مو لازم من الحاكم. والله هذا نص. اي خلى اربعة. الدور اللي يطلع منه الحرامي دور مفتش. ولا انت توزع؟ تلعبون اربعة وشرطي. الشرطي هو اللي يمثل. مفتش ومدري وش حاكم وفلاني. لا حطيت ضفنا فيها. اقعد والله في رابع يقطعك طقاق الجلسات. اي والله صقر وين انت رايح؟ امشي اخوي والله. اقعدوا يا اي حالاتها كثيرين. هون خوي. انا مو كل شوية اجي. لا لا تعال تعال في وجهي ابن اخي. حلف علينا في وجهي. تعال يا اخي. حسبتها 4 4 و4 8 عشان خالي 9 باقي. لبى قلبك يا ابن اخي. بروح. ليه؟ بروح. لا بجيكم. يلا بيجينا. خلاص كم حن 4 8 8 كتبت 8. عزة النفس. تعال يا عزة النفس. لا بيجيك. عزة النفس لو ما هي بتغنيك ترفع مستواك عند رب البشر خير عظيم ومكرم. خلك خلك كذا ما انت تقول انت هذا زينك. الله يطول عمرك. ها تعال. اسمعوا يا عشان نفهم اللعبة. الحين الحاكم اذا جاه الورقة ورقة الحاكم يقول انا حاكم. حلو. الجلاد يقول انا جلاد. اصبر، المفتش والحرامي يسكتون، والثانيين اللي يجي يضف وجهك ولا ذا الكلام الباقي يسكت. كل واحد يشكك نفسه، كل واحد يحاول انه يشكك الجلاد او يشكك المفتش. لا المفتش يتكلم، حتى المفتش يتكلم يقول انا مفتش. طيب إيه؟ اللي يجي غير الاربعة، مسميات يكشف ورقته. لا يكشف ورقته يقول انا برا. عرفت؟ لا كيف؟ لا خليك كتابه غلط، تتلخبط على ذاك. هي حالتها كذا، حالتها كذا يدور. يلا انا راح نشر. دائما نلعب غمزه. طيب هالحويه ما يصبرون. غمزه حلوة. نفتش يا سمعتوا؟ واضح خلاص واضح. بس ايش العقاب؟ يعني اذا المفتش عرف الحرامي يضربه 5 ضربات ولا ضربه واحدة؟ ما انا بخمس ضربات، ضربه واحدة. هنا. لا هنا. نبغى مسح بالعقاب. لا ما حط كذا. لا هنا. يا ولد عظام كذا. يا ولد عان. لا والله هنا ما. لا كذا من عند رجلك. لا ما في ضرب، ايه. يلا بالخير. اي امر. يلا حكم. ارحب يا هدولي هدلدل. الله حيه. يوه يا زقنك زقناه. الله حيه. ما شاء الله ما شاء الله. يا ربي ذتره. ما شاء الله. جاك. والله امزح. عايض. عايض. عايض يدري يا اخي عايض ما يقوم يا عايض. انا اشوف صورته. اجلس. اقعد متوحش يا عايض. عايض اجلس. من يطلع؟ هذا يابسي صح؟ هذا يطلع. انت ملقوف كل يوم عشان تعرفون. والله انا توحش والله. لين اي والله ترى والله توحش. والله خليه يتنفس ويشم. عشان تعرفون كلفتني الفعالية. بعدين ايش؟ وين دحام؟ لا اصبر هذه عشان الفعالية. دخوليه. كلفت الفعالية واجد. ايه عشان الفعالية. ها والله يا ابوي الله يمشيك بالخير والله. هلا والله. ايش يبي يا عيال؟ صيف. خليك لا تحرك. اخونا عيال صدق. بسم الله الرحمن الرحيم. يا عادلة يا ولد وين انت يا عادلة؟ والله لو ما تروح وراك. لا كمل. ترى ما احنا خايفين ولد. ايه والله لا اضربك والله. يلا يلا يلا. ابا يا ابن اخي. تعال تعال. هوشنا بس تهويش. بندر ترى تالي حق ماجد ذي. اياتي. يلا شلون نحط الاوراق؟ تعال نياف. تعال بيدك. لا لا الا فعلي. مر عليه مر عليه مر عليه مر عليه. اسمع ابو عبد الرحمن، دور دور عشان عليهم كل واحد ياخذ. اسمع دحام، خذ لك لفه وتعال عشان تجينا فحمان. لا لا خلاص. خلاص مر عليهم واحد واحد. مر عليهم واحد واحد. ما هو بيض ما هو بيض. كانت جنب بعضها هي. دحام ما هو بيض ترى، ما هو بيض يا دحام. دقيقة يا يلا خلاص. يا عيال كانت جنب بعض. كاتب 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 كاتب. سائق سائق سائق. دكتور دكتور دكتور. خلاص اختار انا. ايه عشان يشيل عشان يشيل. لا ما عرفت اقصد نقصد ويش، تدري نقصد ويش؟ خبره يا شوف الجاني. لا من اليوم انا خلطها. زوايا. شوف الجاني. يا عيال لكم نفس ولا ما لكم نفس؟ والله انا نفسي. يلا العب بسرعة والله حماس افضل فعالية قد صارت. دحام انا موجود الحين. صقر صقر. شارة. هذا واحد شايف اخاه. طول طول طول. نبدا الان ولا شوين؟ لا لا شوين. لا شوف اللي جنبك هاك. عطه هدلان. شوفه بس لا يدري بالي مين. جويع واحدة. لا توضحون يعني. لا حد يعلم اللي جنبك. لا توضحون لا حد يعلم اللي جنبك. فكرة ماني فاكر. من الحاكم. ايه الحاكم. قول انا عندي ذمه وضمير كله عشان كذا. ضمه وضمير. قول الحاكم. شوف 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 الحاكم يقول انا الحاكم. الحين دقيقة. الجلاد دقيقة. الحاكم والحاكم اي يقول انا حاكم. المفتش يقول انا مفتش. والجلاد يقول قدر الشيء يا دحام، قدر الشيء قدر الشيء يا دحام. مع الاسف ولا كسكيت مع الاسف. ها خله دحام والله ما يدري عنك. دحام خله خله دحام عادي والله ما هو بجايك. دحام خله العب يا رجال، العب فعاليتك لا تخرب. روح دحام، روح دحام. دحام كبر عقلك، كبر عقلك يا دحام. يلا يلا دحام. بما انا فعاليتي لازم اكون واقع. يعني مو خايف صح؟ لا مو خايف مو خايف. يلا يا دحام. الحاكم عايض. المفتش حاكم عايض. الحاكم عايض ومفتش انا. يلا باقي جلاد. الحاكم الجلاد مين؟ لا لازم الحين. لا المفتش يدور الحين. انا حاكم وجلاد over time. خلاص انت over size انت. حاكم مفتش جلاد. انت جلاد من؟ ايه لا واحد منكم. ايه واحد منكم هو الحرامي. انت تطلع الحرامي، اذا ما لقيت الحرامي سوف اجلدك جلدا مبرحه. لا عبد الرحمن دقيقة. الله عادي اشتغل جلاد، ما عندي رواتب. انا حاكم ما عندي رواتب جلادين. ماني انا بدون راتب. لا تبي تنجلد؟ حتى لو انت الحرامي يا تبي؟ خالي ما اقدر اقول والله. يلا يا ابن ايه اتركني من الحركات ذي، لاني مسيتك الحين بسلك على والله عرض خارق. يلا طالع فيني بندر، عيني في عينك، عيني في ما انت عينك. بحرامي انت سلطان. وجهك وجه حرامي بريء. تركيب شاب من اليوم يسوي نفسه ماني بيوم. وعلي العامري حياك الله. رجال تحاكم انا حاكم. يا اخوي ايش تبي؟ اسكت دقيقة انا مفتش افتش. انت حاكم كم جلدة؟ واعرف. ايوه انا اقول الحرامي للاسف، مع الاسف وكامل التقدير والاحترام، الحرامي هو محمد اليابسي. صح؟ اجلده. خطأ. اجلده. انا الحرامي. وتقول يا خالي انا الحرامي. انا مطسسني ولد عمي كان قاعد يطس. انا كنت شاك ببندر بس يوم قال لك انت ترتبك. لا والله عادي. ما حكم عليه. بس انا من اليوم يلوي انا الحرامي. يلا بجلده. طيب اقرا اللي عندك. انا اجلد شيء. وش الورقة اللي عندك علي؟ اجلس اجلس يا اسطى. شيخ القرية. لا لا صدق ضف وجهه. ضف وجهك. لا لا دور المعزه. ما في دور المعزه. دورها لك. دورها لك. حلو. يعني راح بندر ايش مكتوب عندك؟ فارقني في الساعة. فارقني في الساعة. لا لا ورقة لطيف. اقعد اقعد. اجلس. قال لي حرامي يا تفارقني قال. والله يا باص. اجلس يا ولد لا تحدني على. وش عندك؟ بس. ها؟ بس. بس. خلاص اقعد. وانت؟ ابيها دقيقة. ابى استنى. ابى اجي دقيقة. وش عندك؟ بروح عند الشاي. وجهك. طيب. ايش قوم عليك ضف وجهك؟ تاخذ شاي يا بندر؟ ما ادري انا زعلانين. طيب كم تبي جلده يا حاكم؟ تو يتبطل. اصبر انا ما اسوي شيء يعني. قال ضف وجهك. قال طيب. انا حرام ما اسوي شيء. علي فارقني. اضربه اضربه. مش تنافخ. قبل 12 جلده. خلاص. امسحها ب 12. والله انها لنا عايض. معقول. خلاص انتهت. 12 وش 12؟ 13. طاب على كيفه. 14. هذا حاكم ما عنده ابو سلطان. relax. 15. هاي كلمة استبعاد. انتبه يا حسين. حسين انجز والله. روح عامل يا عيال هنيه خلوكم هنيه. خضير عني وراه. خضير والله انها خلي خضير. عطها هاك روح عطها. وراك. خله ياكل. والله ان جيتني خله ياكل لين يشبع، ثم الشرفة. ها غير عليه خلاص. حلو اجلده. تعال اجلده. اجلده. اضربه يا اجلده وخليه. تعال هو ما وده. اي حالاته سريعة على طول. يلا احكم على هذا واضرب هذا. يلا روح. يلا. اعطاه صوت ورقة. اتغدى وابراهيم. هلا هلا يعطونه. لا ما يعطونه. هلا انا اعطيه. انا اعطيه. والله من كل ليل اني معهم يجون يحطون عنده. ايه. هلا البارح ما ادري عنه. هلا البارح ما ادري عنه. لكن كل ليل عقب البث اني معهم انهم يجون يحطون عنده والماء. متى هم يعطونه؟ ما غير يعشونه. ما غير يعشونه. يحطون له حق يوم. يبي له تلميع. يلا قواك الله ابو. تلميع الله تلميع. هذا يوم طبعه زين الحين والله ما لمعة لو حسين. اسالك بالله امس سويت ذنب شيء. ها؟ والله اني اتذكر ما سويت. لا تغدى. وتسال العصر. بغى يلحق سنة العصر. يقول كذا صقر. ايه نفس ذيك. ما درت شيء جاه العصر. ما علمه. كان كذا يسمع. قال حسين ايش حالك؟ قال ايش؟ طيب. لا عاد قال قلت انا خط. اي قلت انا والله يا حسين الله ذي نفسي خبرك. قلت والله ما جيت بالابراهيم ولا جيت خبره. الله اكبر. لا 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 ما صليت. لا لا ما قال بس قال صرف. يا بطني والله على القرني وبيجينا يوم الاثنين عايض. خلاص زين. يلا يا دحى حمد اليابس. حمد اليابس جيت دحى. جديد تعال تعال اجلس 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 ابو كم جلده؟ انت يا عزة النفس يكون في العلا قمر. والعلا كلها انا اخذك جوعان جبت. والله حلو يا اللعبة. انا اوصل مليار والله حلوة دحم. حالاتها جماعية وسريعة. سريعة. لا والله يلا اي سريعة. صل على النبي سريعة. الرجال متجود يحسب سريعة يا اخي. يا ولد انت ما تسد فمك. خلينا نشوف هذا متى فمك ما تسد. خله فمك. سد فمك. سد فمك. سد فمك. سد فمك. فم سد. فم سد. سد فمك. سد فمك. فم سد. فم. سد فمك. سد. ليش كم جلده؟ سد فمك. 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 ها خلاص ها سد فمك. ليش ما طب فمك. 14. يلا 14. وش ذا؟ هذه ياكلها عاض كلها. سد فمك. باقي برسيم. سد فمك. عطني شيء. سد فمك. فمك سده. خلنا ابو صالح انت مثل نفسي والله بسلم عليك. لا لا تسلم علي ولا اسلم عليك مرة. مير سد فمك. خلنا طيب عادي اضرب انا. لا حداها تنجح. كذا الفعالية اسمع حداها تنجح. ما في شيء حضره. لحظة الحاكم كم حكم؟ سرعة 12. سبيكر ذا بندر. مع جماعة. تفتح يدك طيب ولا لا؟ سقر. لا لا افتح يدك. والله لا تحلف. انت خبر جاكو. انت الجاكو؟ جاكو يوم انطلقت تنطلق وراك مع بالزمره. ها افتح يدك. شوف افتح يدك طيب ابى اعطيك اياها بشويش. افتح يدك. ابو صالح بشويش. والله بشويش. والله بشويش. يا حبايبي السلام عليكم. عن اذنك. شفت من يخرف عليك كذا. 1 والله 2 إن أنت. 3 4 5 والله إن 6 أنت. 7 8 9. وين؟ السلام عليكم. حتى انا سلام عليكم. دحام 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 حتى انا سلام دحام عليكم. والله تجي. جاي. دحام بعطيه القلم. لا تجي. الغالين لا حل الظلم محتاج عزله لين يصفي جوي اللي ما صفى. عزله يا مال القو. ابو سعيد يا مال القو. انطح الجمل كذلة سكاكي. ما تقدر. الجمل لا طاح كذا سكاكي.